سلام سلام. اليوم في لو شابيتر دي روسيت سامبل افيكاس اختاريت ندير اون روسيت ديال لو فروماج تارتيني ستيل فيلادلفيا ماسكاربوني اي دوطخ. بطبيعه الحال غادي نتعلموا كيفاش نصاوبوا لاباط ديال الفرomاج بيتنا حنايا، و يوم بلوس نقدروا نشخصوه، يعني نديروا فيه المذاقات اللي كنبغيوه حنايا، ماشي بالضبط داكشي اللي كاين في لي سيرفاس. بلا ما نطول ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. تشاو. بالنسبه للمقادير ديال لاغوسيت ديالنا هي غادي نحتاجو اطرو ديال الحليب، الخل اكزاكتومون 4 ديال المعالق، واحد المعلقه صغيره بريسك ما عمرهاش بزاف، يعني كلكو شوز كوم سا. هادو هما المقادير ديال لاغوسيت كلاسيك اون غروسو مودو. ودابا بلا ما نطاطلو غادي ندوزو لا بريباراسيون ديريكت. اوكي، اول حاجه غادي نبداو بها لاغوسيت ديالنا هي غادي نسخنو الحليب، يعني تو سامبل. غادي نديرو الحليب فوق العافيه وغادي نخليوه حتى يغلى. نورمالمون الحليب كيغلى في 60 62 بريسك 63. تكنيكمون اون فادير بلي غادي نباستوريزيو الحليب ديالنايا قبل ما نبداو لا روسيت. اوكي، كما كنشوفوا الحليب ديالنا هو الي بريسك، غادي يبدا هذاك لو بتي بويون الاولاني وغادي نطفيو. في هاد الوقيته هادي بالضبط كنطفي، اي جوست ابخي غادي نزيد عليه هادوك 4 المعالق ديال الخل كما قلنا، يعني تو سامبل. نغلي الحليب نزيد عليه الخل باش بطبيعه الحال نهرس هذيك لا ستركتور اللي فيه. ها هو كنشوفو بانه صافي تحل، وكنخليه هكا صافي سون ريان توشي. غادي نخليه بريسك 5 6 مينوت ونصفيه. اوكي، ابخي 5 مينوت كما كنشوفوا هو راه تحل كومبليتمون، وهادي هي الوقيته فاش غادي نصفيه ديريكت. فوالا، يا بارتير دو مانتنون غادي نخليها هكايا 10 دقائق حتى يتسقطر مزيان، يتيغوتا بور كومبليتو. اوكي، بعد ما دازت اكزاكتومون 10 دقائق راني حولت من الصفايه لواحد الكاس لاباط ديال الفرomاج ديالي، وهذا هو المومون فاش غادي نبداو ناسيزونيو الفرماج ديالنا. غادي نديرو هاد لا كونتيتي اللي قلنا ديال الملحه ديال المعلقه صغيره ما بريسك ما عمراش. غادي نديرو هنايا عندي 70 غرام ديال الحليب. غادي نديرها في كاس باش تبان بلوز او موان لا كونتيتي، يعني لا كونتيتي سي سا. غادي نديرها كلها، اي بور تيرميني غادي نزيد ليها واحد لا كونتيتي بريسك 2 بتي كويير ديال الزبده. اي بيان سور سون اتوندر غادي نميكسيو كلشي هادشي هذا. اوكي، اوكي غادي نقطع ومن بعد نوريكم النتيجه الفينال. اوكي، بعد ما ميكسينا كلشي يعني دابا راه نشوف واحد طابير اون بلاستيك، والريزولتا فينال هو هذا كما كنشوفوا. هاي لي كريمو، ولكن باقي شي شويه ما شادش راسو لانه باقي دافي شويه، حيت حتى الميكسور زاد طلع شويه لا طومبيراتور. مي بون معليش، يسوفي باش نديروه في الثلاجه واحد ساعه وراه صافي واجد. بطبيعه الحال هادي لا غوسيت ستوندار، ولكن ابارتيغ دو سا يمكن لينا ناروماتيزيو الفرماج ديالنا. نديرو مثلا
بالنغمة ديال الزعترة ولا غوماران يابس ولا بالثومة ولا ميم بزيت العود. زيت العود اكسترا. وبهاد لي زانغريديون نبقاو نلعبو، نديرو مثلا غوماران توما، ولا ندير الزعترة التوما، زيت العود الزعترة والثومه، شكون هو فولي. انا غادي نخليه هكا حيت انايا دائما كنديرو بريسك دو فوا باغ موا. يعني انا متيقن بانه ابارتيغ دو مينتنو ملي غتجربوا هاد الوصفه هادي ما باقيش غادي تشريو الفرomاج تارتيني، لانه سا كوت شير في لي سيرفاس. و بطبيعه الحال كما شفنا طريقه التحضير ديالو سهله و سي با كوتو سورتو. انه شنو خسرنا عليه؟ خسرنا عليه طروط الحليب. وفي هاد الوكا ديالي انايا اونتر بارونتيز انا في الاول استعملت حليب سون لاكتوز بور دي ريزون بيرسونيل. مي بون نتوما الا درتو الحليب اونتي يعني الحليب كامل غادي يعطيكم كونتيتي اكثر من هذه. واخا غادي نديرو تجربه. انا عندي هنايا اون بالونس غادي نشوفو باش نشوفو مثلا اكزاكتومون يترك الحليب شحال كيعطي. يترك الحليب عطينا هاد لا كونتيتي هادي. وانا استعملت ديجا الحليب سون لاكتوز، وانا متيقن بانه الا درتو الحليب اونتي غادي يعطيكم بريسك 300 غرام، ماشي بريسك بارفيتمون 300 غرام. ونورمالمون دوك سميتو لومبالاج ديال لو فرomاج تارتيني في لو سيرفاس غالبا كيكون 150 غرام. 150 غرام هي اللي كتكون، ولا ماكسيموم داك سميتو الحجم اللي شي شويه فاميلي كيكون يعني 250 يعني كنهضروا على هاد الكونتيتي هادي. Et ça coûte presque, on va dire 35 balles. 30 35 درهم 40 درهم، يعني سي ترو شير. يلا باي على الكوشيت. كنتمنى بان لا غوسيت سهله وفي متناول الجميع، وما بقى لي الا نقول سلام يلا بروشين.